السلام عليكم طلاب. اليوم عندنا البارت الأخير اللي راح نتكلم عن about drugs used in treatment of Alzheimer disease. قبل ما نتكلم عن الدراجز خلينا نعرف overview بسيطة عن Alzheimer disease اللي هو شنو هو type of dementia okay in which patient suffers from impairment to form a new memory. البيشنت بعد ما يقدر يكون ذاكرة جديدة وما يقدر يتذكر الأشياء الجديدة، وهي مو بس الشورت ميموري راح يصير بها impairment، هي الشورت ميموري وحتى اللونج ميموري راح يصير بها impairment لأن تصير دمج بريجن مختلفة بالبرين. بالإضافة إلى هذا راح يصير عنده بمرور الوقت أبراكسيا، زين إنه functional impairment بعد ما يقدر يسوي بعض الأداءات، يصير عنده أفيزيا، يعني يصير progression بالديزيز بمرور الوقت ويزداد سوءا. طبعا بداية المرض البيشنت يعرف انه هو عنده impairment، ولكن بالمراحل المتقدمة بعد يصير عنده denial، بعد انه ينكر انه هو عنده impairment وعنده مشاكل. زين شنو pathogenesis؟ شلون دا يصير Alzheimer disease؟ طبعا dementia of Alzheimer type has 3 distinguishing features، فاللي راح يصير Alzheimer disease ثلاث صفات مميزة. First, accumulation of senile plaques beta amyloid accumulation راح تتجمع بالبرين فشي يسمى بالسينايل بلاكس اللي تتكون من البيتا اميلويد اللي هي تلعب رول كبير جدا بالزهايمر ديزيز. الشغلة الثانية formation of numerous neurofibrillary tangles، يصير كثير من التشابكات بالألياف العصبية. Loss of cortical neurons particularly cholinergic neurons، أيضا قسم من الخلايا العصبية راح يصير بها فقدان وبصورة خاصة الcholinergic neuron. طبعا يعني الcholinergic neurotransmitters راح تأثر، زين. فالفيتشرز اللي راح تصير انه يتجمع البيتا اميلويد اللي هو يسوي لنا السينايل بلاكس، يصير الكثير من النيوروفيبريلاري تانجلز، وراح تنفقد عدد من الخلايا العصبية بالدماغ اللي هي بصورة خاصة الcholinergic neurons. Current therapies aim to either improve cholinergic transmission within the central nervous system or prevent the excitotoxic actions resulting from overstimulation of lambda glutamate receptors in selected areas of the brain. فالعلاج يهدف إلى شغلتين، يا أما يحسن من الكولينرجيك ترانسميشن، لأن عرفنا إنه الكولينرجيك نيورونز دي يصير بيها فقدان فبالتالي تقل الكولينرجيك ترانسميشن، فنحاول نحسنها، أو نمنع الاكسيتوتوكسيك اكشن اللي يصير بسبب الاوفر ستيموليشن اوف نمدا، فالنمدا جلوتاميت ريسبتورز نقللها والكولينرجيك ترانسميشن نزيدها. Pharmacology intervention for Alzheimer disease is only palliative and provides modest short-term benefits. طبعا العلاج اللي دا يستخدم لألزهايمر ديزيز هو مو علاج نهائي وتام، مجرد palliative، علاج تهدئي أو علاج للأعراض. None of the available therapeutic agents alter the underlying neurodegenerative process. حاليا ماكو علاج متوفر يوقف ال underlying neurodegenerative process، زين. First group of drug used for treatment for Alzheimer disease we will talk about is acetylcholinesterase inhibitor. Okay. Numerous studies have linked the progressive loss of cholinergic neurons and presumably cholinergic transmission within the cortex to the memory loss that is hallmark symptom of Alzheimer disease. العديد من الدراسات ربطت بين البروجريسيف لوس اللي دا يصير بالخلايا العصبية اللي من نوع الكولينرجيك نيورونز والكولينرجيك ترانسميشن، يعني هي ما راح تروح هذه الكولينرجيك نيورون، راح يقل الكولينرجيك ترانسميشن بالكورتكس. هذا من دا يصير فقدان بيها هي اللي تسبب الميموري لوس، هي تسبب فقدان الذاكرة اللي هو الصفة الأساسية اللي تميز Alzheimer disease اللي هي hallmark symptoms of Alzheimer disease. It is
postulated that inhibition of acetylcholine esterase within the central nervous system improves cholinergic transmission, at least at those neurons that are still functioning. فافترضوا انه من راح نمنع الاستيلكولين استريز اللي هو انزيم يحطم الاستيلكولين، يحطم الكولينرجيك نيوروترانسميتر، فممكن راح يتحسن الكولينرجيك ترانسميشن اقلها بالخلايا اللي بعدها ما متحطمة. طلاب افهموا وياي انه عرفنا اللي راح يصير بالزهايمر ديزيز تغيرات متعددة، من ضمنها الكولينرجيك نيورون راح تقل. هذه الكولينرجيك نيورون شنو بيها كولينرجيك نيوروترانسميتر اللي هو الاستيلكولين. زين، فمن راح تقل هذه الكولينرجيك نيورون راح يقل الكولينرجيك ترانسميشن، هو هذا يسبب ميموري لوس. زين، فحتى نعالج او نهدئ من الوضعية نحاول نزيد هذا الاستيلكولين. شلون راح نزيد الاستيلكولين؟ واحدة من الطرق انه نعطي استيلكولين استريز انهبيتور، يعني نمنع شغل الانزيم اللي راح يحطم الاستيلكولين. مثلا احنا عندنا خلايا فقدت وهاي ينتهي ما بها استيلكولين، ولكن اكو بعد كمية قليلة من الخلايا اللي تفرز استيلكولين، ولكن هذا الإفكت مالته يخلص بسرعة لأن يصير ميتابوليزم. فحشو نسوي نعطي استيلكولين استريز انهبيتور حتى نطول من شغل هذا الاستيلكولين اللي موجود. The reversible acetylcholine esterase inhibitors approved for treatment of Alzheimer disease include donepezil, galantamine, and rivastigmine. فمن الأدوية اللي هي تعتبر reversible acetylcholine esterase inhibitors تستخدم لعلاج ألزهايمر يشملنا الدونبسيل، الجالانتامين والريفاستيجمين. These agents have some selectivity for acetylcholine esterase in the central nervous system as compared to the periphery. فهذه الأدوية تكون لها selectivity عالية للأسيتيلكولين استريز اللي موجود بالcentral nervous system أكثر من البريفري. زين، galantamine may also augment the action of acetylcholine at nicotinic receptors in the central nervous system. فهذا الجالانتامين راح يزيد شغل الأسيتيلكولين اللي موجود بالسنترال نيرفس سيستم ويخلي شغله أقوى على النيكوتينيك ريسبتور. تذكرون إن الكولينرجيك ريسبتورز كانت نيكوتينيك ومسكارينيك ريسبتور. At best, these compounds may provide modest reduction in the rate of loss of cognitive functioning in Alzheimer patients. فهذه الأدوية ممكن تسبب يعني تخلي الريت اوف ريدكشن أو سرعة فقدان الكوجنيتيف فانكشن بالزهايمر ديزيز شوية أبطأ. Rivastigmine is the only agent approved for management of dementia associated with Parkinson's disease and also the only acetylcholine esterase inhibitor available as transdermal formulation. الريفاستيجمين طبعا الريفاستيجمين هو العلاج الوحيد اللي يستخدم لعلاج الديمنشيا بالبيشنت اللي عندهم باركنسون ديزيز. هاي مميزة إله. المميزة الثانية شنو؟ هو الأسيتيلكولين استريز انهبيتور الوحيد المتوفر بشكل transdermal فورمولا. زين، فأسألكم إياها إنه علاج الديمنشيا يعني patient عنده ألزهايمر عنده باركنسون إيش أستخدم له خيار لعلاج الألزهايمر؟ أستخدم له ريفاستيجمين. وأيضا المميزة الثانية هو موجود بشكل transdermal formula. Rivastigmine is hydrolyzed by acetylcholine esterase to a carboamylated metabolite and has no interactions with drugs that alter the activity of cytochrome P450 enzymes. Rivastigmine راح يصير بميتابوليزم عن طريق منه؟ عن طريق الأسيتيلكولين استريز ويتحول إلى carboamylated metabolite وما عنده interaction مع الأدوية اللي تمنع شغل السيتوكروم P450 enzyme. The other agents are substrate for cytochrome P450 and have a potential for such interactions. باقي الأدوية راح تتأثر ويصير بها تداخلات دوائية مع الأدوية اللي يصير بها ميتابوليزم عن طريق السيتوكروم P450 enzyme. كم
Common adverse effects include nausea, diarrhea, vomiting, anorexia, tremors, bradycardia, and muscle cramps. شنو راح يصير side effects بسبب هذه الدراجز؟ دي يصير cholinergic activity تزيد، فراح يصير البيشنت nausea، يصير عنده diarrhea، vomiting، anorexia تقل شهية الطعام، tremors يصير عنده رجفة، bradycardia تقل الهارت ريت، وmuscle cramps يصير عنده تشنجات بالعضلات. فطلاب كمختصر للأسيتيل كولين استريز inhibitors اللي يصير وليش احنا نستخدمها، خلي اوضح لكم اياها شوية. قبل ما اوضحها، هاي الصورة عندنا توضح لنا الهيستولوجيكال examination لسكشن من النيوكورتكس. زين، البيشنت عنده ألزهايمر ديزيز، فتشوفون هذه السينايل بلاكس أو الأميلويد ديبوزيت شلون متجمعة. هنا متجمعة بالبرين سينايل بلاكس، وهنا متجمعة سينايل بلاكس بالوول اوف بلاد فيزلز اللي موجودة. زين، هسه خلي اشرح لكم شوية عن فكرة الاسيتيل كولين استريز انهبيتور وشنو فائدتها بالألزهايمر. احنا شرحناها بس هسه نراجعها بشكل سريع مع الرسم تثبت لكم اكثر. عرفنا من المشاكل اللي تصير بالألزهايمر ديزيز تقل الكولينرجيك نيورون. من تقل هذه الكولينرجيك نيورونز ايش راح يصير؟ راح تقل الكولينرجيك نيورو ترانسميتر، زين، اللي هي الاسيتيل كولين. هذا من راح يقل ايش راح يصير؟ راح يصير عند البيشنت ديمنشيا اللي هي الهول مارك سيمتوم اوف ألزهايمر ديزيز. من راح انطي اسيتيل كولين استريز انهبيتورز، زين، شنو راح يصير بهاي الحالة؟ هذه راح تمنع انه يصير ميتابوليزم للأسيتيل كولين اللي باقي بالخلايا، وبالتالي شوية راح يصعد لي الليفل مال الأسيتيل كولين بالخلايا اللي بعدها تقدر تطلع أسيتيل كولين. يعني انتبهوا، هي ما راح تأثر على هاي الخلايا اللي صار بيها لوس وانتهت بعد ما طلع أسيتيل كولين، وإنما راح تأثر على الأسيتيل كولين اللي بعده يطلع من الخلايا اللي ما تحطمت. زين، فراح يصعد الليفل مال الأسيتيل كولين وشوية يصير ريليف للسيمتومز. NMDA receptor antagonists. Stimulation of glutamate receptors in the central nervous system appears to be critical for the formation of certain memories. فتحفيز الجلوتاميت receptors اللي موجودة في الجهاز العصبي تعتبر شيء مهم لتكوين الميموريز وتكوين الذكريات، ولكن المشكلة وين راح تكون؟ However, overstimulation of glutamate receptors, particularly of NMDA type, may result in excitotoxic effect on neurons and is suggested as a mechanism for neurodegenerative or apoptotic programmed cell death process. فعرفنا إن هي هذه الجلوتاميت receptors مهمة، ولكن من يصير overstimulation، من يصير تحفيز أكثر من اللي نحتاجه، تحفيز مبالغ بإلها، خصوصا إذا كانت النمذا type receptor، راح يصير في شيء نسميه excitotoxic effect اللي راح ينتج بالابوبتوسيس اللي هو programmed cell death، الخلية راح تموت نفسها. زين، شلون راح يصير هاي الابوبتوسيس؟ خلينا نعرف. Binding of glutamate to the NMDA receptor assists in the opening of an ion channel that allows calcium to enter the neuron. هنا هاي الجلوتاميت receptors من راح تتحفز. شلون راح تتحفز؟ من يرتبط الجلوتاميت بالنمدا receptors. زين، ايش راح يصير؟ راح تنفتح channels، مثلا هنا اكو channels. زين، من راح يجي الجلوتاميت يرتبط بالنمدا receptors، هاي channels راح تنفتح. من راح تنفتح هاي channels راح يدخل الكالسيوم الى داخل الخلية وبكميات كبيرة. من راح يصعد الليفل مال الكالسيوم داخل الخلية؟ ايش راح يؤدي إلى apoptosis. Excess intracellular calcium can activate number of processes that ultimately damage neurons and lead to apoptosis. فتجمع الكالسيوم بتركيز عالية جدا داخل الخلايا راح يؤدي إلى الابوبتوسيس، إلى موت الخلية. فالنمدا receptors والجلوتاميت شلون يأثرون سلبا
من يصير over stimulation لهذه النمدا receptors، من يرتبط الجلوتاميت بالنمدا receptor راح شي تسوي، راح تنفتح الايون channels. هاي الايون channels راح تسمح بدخول الكالسيوم من الخارج الى داخل الخلية. من راح يجمع هذا الكالسيوم داخل الخلية بتراكيز عالية، راح يحفز الابوبتوسيس وتموت الخلية. Memantine is a NMDA receptor antagonist indicated for moderate to severe Alzheimer disease. Memantine هو drug. اوكي، شلون يشتغل؟ يكون NMDA receptor antagonist، يكون مضاد للNMDA receptors، يستخدم لعلاج moderate and severe Alzheimer disease. It acts by blocking the NMDA receptor and limiting calcium influx into the neuron such that toxic intracellular levels are not achieved. فهو من راح يغلق النمدا receptors، بعد ما راح يصير فيها activation لهذه النمدا receptor، وبالتالي ما راح يدخل الكالسيوم بتراكيز عالية إلى داخل الخلية وما راح يصير apoptosis. Memantine is well tolerated with few dose-dependent adverse events. يعني الميمانتين يتحمل البيشنت والadverse effect مالته تكون قليلة تعتمد على الدوز. Expected adverse effects such as confusion, agitation, and restlessness are often indistinguishable from the symptoms of Alzheimer's disease. طبعا البيشنت اللي عندهم Alzheimer's disease يصير عندهم mood changes، ويصير عندهم confusion, agitation, restlessness، وهذا الميمانتين هم ممكن يسوي هاي السايد افكت. فمرات البيشنت on ميمانتين وصار عندهم هاي الادفيرس افكت فما يميزون انه هذا صار بسبب الادفيرس افكت ولا هي اصلا بسبب Alzheimer disease. Given its different mechanism of action and possible neuroprotective effects, memantine is often given in combination with an acetylcholinesterase inhibitors. فهذا الميمانتين عنده different mechanism of action وعنده neuroprotective effect ده يحمي الخلايا من تجمع الكالسيوم كميات كبيرة، وبالتالي ما يسببه من apoptosis. فممكن يستخدم كcombination therapy مع acetylcholinesterase inhibitors. هنا طلاب خلصت هذه المحاضرة، إن شاء الله تكونوا فهمتوها. طبعا تكلمنا عن neurodegenerative disease، أخذنا الباركنسون disease، تكلمنا عن الدراجز اللي تستخدم بعلاجه، وبالنهاية تكلمنا عن Alzheimer disease وأخذنا أمثلة على الدراجز اللي تستخدم بعلاج. أخذنا الacetylcholinesterase inhibitors اللي راح تمنع تحطيم الacetylcholine، وبالتالي نحصل على تركيز كافي من الacetylcholine من قبل الخلايا اللي بعدها تقدر تطلع acetylcholine. وأيضا أخذنا الميمانتين اللي هو مثال على النمدا receptor antagonist اللي راح يغلق النمدا receptor، وبالتالي يمنع الانفلكس of calcium اللي يسبب apoptosis.